يا عم لنا شويه الصراحه ان هي بقت عامله ازاي، طريقه اكتر ما هي طريه. بس اهو طبعا يا جماعه في اول يوم العيد فطرت كبده، اتغديت فته. طبعا بقى العشاء لازم يبقى ايه؟ لازم يبقى مشويات. بما اننا بقى لسه في اول يوم العيد، كل سنه بقى وانتم طيبين، فتعالوا بقى كده نعمل شويه مشويات واختراعات. بصوا هقول لكم على شويه حاجات يا جدعان تحفه. جبنا بقى الشوايه معانا، تعالوا اقول لكم جبنا ايه. بص بقى احنا جبنا عندك ريش دوني. طبعا بقى احنا الريش دي طبلناها، يعني كل حاجه متبلينها. عملنا بقى كمان شويه اختراعات دي ما حدش بيعملها غير التراكوه. بص بقى احنا عملناها ازاي. عملنا جبنا شرايح لحمه قطعناها كده بالسم كده، وبقى في قلبها ليا، وبرده شريحه لحمه كمان، وبقى لفيناها كلها بمنديل كده بالشكل ده، شكلها تحفه. عملنا بقى كمان دي انت تحسها كباب شويه، دي بقى بص بتبقى طبقه بفتيك كده، وبقى طبقه ليا وطبقه بفتيك وطبقه ليا ونفس الكلام برده هكذا. وعملنا كمان الرول دي، بصوا دي رول جواها ليا. عملنا بقى كمان رول كده برده بالشكل ده، بتبقى برده حته بفتيك لفينها كده بليه برده بالشكل ده، بس دي من غير منديل. دي برده نفس الكلام، وسيبناها في التتبيله بقى حوالي 6 ساعات. قبل ما نبدا بقى ما تنسوش تصلوا على النبي. كبيره عقبال بقى ما الفحم يولع، تعالوا نقطع الخضار بتاعنا. اول حاجه الطماطم، فلفل بقى، ننزل بقى كده بالفلفل اللي قطعناه ده بالشكل ده. ندخل بقى كده على البصل. بص انا هحتاج بصلايه نقطعها شرايح برضه، كل دول هنشويهم على الفحم برضه. نقطعها بقى دواير كده بالشكل ده او شرايح. نفرط البصل بقى كله كده، خليه حلقات. سيف نزل يروق عليها، بص اهو وبيعدي السكه اهو العميل السري بتاعنا. بقالنا اكتر يا جدعان من ساعتين بنولع في الفحم كده. بقى احنا ولعنا في الفحم بعد معاناه كبيره جدا. يلا بينا بقى سريعا كده ننزل باللحمه. بس بص يا ماما حاجه شكلها تحفه. الفحم ساخن قوي معانا اصلا. بص بص بص، اي حاجه فيها منديل هتلاقوها ايه جوسي قوي. لزوم بقى الريحه الحلوه، لازم حته ليا كده تنزل كده على الفحم. يا جدعان الريحه تحفه، الريحه يا جدعان خطيره. الدخان يا جدعان هيموتنا، انا مش شايف حاجه. بص تعالى نقلب بسرعه. يا خرابي ايه الحلاوه دي، حاجه يا جدعان ملهاش حل، شكلها تحفه. بص حته ليه عملت ايه، حته ليه عملت ايه. بوعدكم ان اي حاجه فيها منديل هتبقى تحفه. انا مش شايف عين كميه دخان فظيعه. يا خرابي ايه الحلاوه دي. خلاص كده مش عايز. كميه دخان يا جدعان فظيعه. طبعا انتوا مش شايفيني من كل الدخان ده، فانا هطلع لكم من هنا. تعالوا ندهن زبده بسرعه. بص احنا عايزين نسيح زبده، فايه الطبق بتاعك الجميل هتنزل بزبده كده فيه. كتر زبده تزيد محبه. تحطه هنا كده عشان يسيح. الزبده عندك بدات تسيح، تمسك بقى كده وتدهن بقى على اللحمه كلها وعلى الاختراعات كلها اللي احنا عملناها، تطريها اكتر ما هي طريه، وهتطلع دخان اكتر ما هي مطلعه. الريش كده استوت قوي، بس اديها حبه زبده صغيرين. بس احنا ممكن نطلع الريش دلوقتي، نشيل الريش خلاص كده. يا جدعان عينيا باظت. ياه شيل الزبده. الكوليسترول في السما. بص الرول دي عامله ازاي، دهن الزبده بسيطه. كفايه زبده قوي كده. ياه هي الاختراعات كلها اتبهدلت قوي، بس في حاجات ثابته زي ما هي. بس بقى نحط العيش كده. احنا كده عملنا العيش، يلا بينا ننزل بالخضار. ادهن بقى الخضار بتاعك كله زبده. مش قادر عينيا مش قادر، بس كفايه عينيا بتدمع. بصوا عينيا بقت عامله ازاي، مش قادر بجد. كميه
دخان طالع يا جدعان رهيب. بس كفايه قوي كده على الخضار. بص شكل الخضار عامل ازاي، شكله تحفه. تعالوا ندخل الفحم بسرعه. اوه ده بتاع الطاطا، كوليسترول في السما، كل ده ينزل كده عليه. نص الاكل. تعالوا نبدا اول حاجه بالريش. بصوا يا جدعان شكلها عامل ازاي، شكلها خطير، تحسها جوسي قوي. ايه الحلاوه دي يا جدعان، تحفه تحفه قوي، تحفه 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 جامده قوي. بصوا هي الاكله دي صراحه هي مش محتاجه عيش اصلا، هي تتاكل كده لوحدها. بص بقى الاختراع ده التراكوة بس هم اللي بيعملوه، مشهور قوي بقى في تركيا يا جدعان، شكله خطير. احنا بهدلناه شويه الصراحه وهو كان طري قوي، فاتبهدل قوي مننا، ما كانش شكله كده اصلا في الاول. اللي فيها مطريحه قوي. بص فيه كمان بقى عملنا الرول ده. بص ايه يا جدعان الحلاوه دي. بس تعالى ناخد دي شكلها عامل ازاي. تعالى ناخد معاها كده بصل وفلفل وطماطم، قطمطه كيل فتاكه، ملهاش حل، ملهاش حل بجد. بص بقى الريشه دي عيني فيها من وانا بتبلها. لازم اخر حاجه نخدم بحاجه كده ترطب علينا. بسم الله. بس كده يا جماعه، دي كانت عشوه بسيطه كده بقى من اول يوم العيد. لسه في 3 ايام عيد تانيين، ويبقى كل سنه وانتم طيبين. وبس كده يا جماعه، كان معاكم جو ناصر، سلام.